السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن المهن المطلوبة بالولايات المتحدة الأمريكية بدون شهادة. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة للتساؤل المطروح من طرفكم عن المهن المطلوبة بالولايات المتحدة، نعتبرها مهن محترمة بالطبع. ممكن للذي يتقنها ليس لديه شهادة، تتطلب منه فقط الخبرة فيها، وكذلك لازم على هذا الشخص المعني بهذه المهنة أن يبين كفاءته فيها في ميدان العمل لدى صاحب العمل. ممكن للأجر الذي يتقاضاه أو المردود المادي الذي سوف يتقاضاه هذا المهاجر في هذه المهنة التي يتقنها، نعتبر هذا الراتب هو راتب محترم يفي بالغرض المنشود. وبالطبع ممكن لهذا المهاجر سواء كان متزوج أو غير متزوج، لديه أبناء أو ليس لديه أبناء، أن يستفيد إن شاء الله من خبرته في هذه المهنة التي بالطبع هو ليس لديه شهادة فيها، بل لديه خبرة فقط ممكن أن يشتغل بها في الولايات المتحدة، ليس هناك من مشكل. وبالنسبة للائحة هذه المهن التي سوف نذكرها لكم بعد قليل، هي متعددة ومتنوعة ومطلوبة بشكل كبير بالولايات المتحدة. وما على المهاجر إلا أن يثق في نفسه وخبرته التي تعلمها في السنوات الفارطة في بلده الأم، ولازم أنه يوظف خبرته في هذه المهنة بدون شهادة. وكذلك لازم أن يفرض بالطبع شخصيته وخبرته على أرض الواقع داخل الولايات المتحدة الأمريكية. إذن نتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. نبدأ بسرد المهن المطلوبة بدون شهادة بالولايات المتحدة، تستدعي فقط الخبرة منكم والإتقان. هنا نبدأ بسائق شاحنة، وتختلف إلى نوعين: سائق شاحنة كبيرة وكذلك سائق شاحنة صغيرة، وهذه المهنة هي مطلوبة. وهناك مهاجرين، هنا نقصد بسائقو الشاحنة الكبيرة. هناك مهاجرين عرب يشتغلون فيها بمختلف الولايات الأمريكية، والأجر الذي يتقاضاه المهاجر في هذه المهنة المحترمة هو مردود طيب، وراتب نحسبه كذلك بالمحترم. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. لكي أنتقل بكم إلى سائق شاحنة صغيرة، هذا كذلك مطلوب بالولايات المتحدة، ويمكن للمتقن لهذا العمل أن يستفيد من راتب محترم كذلك. وللتأكيد هذه المهنة التي ذكرناها لكم كسائق شاحنة، سواء شاحنة كبيرة أو صغيرة، لازم أننا نجد لديه بالطبع رخصة سياقة شاحنة تحصل عليها في بلده الأم، لأنها سوف تطلب منه. وبالطبع هذه الرخصة التي تحصل عليها في بلده الأم لا تخول له العمل بها. ممكن أنه يجتاز اختبار الحصول على رخصة سياقة شاحنة بالولايات المتحدة الأمريكية على حسب قانون السير بالولايات المتحدة. هنا سوف تتم الأمور بخير وسلام، ليس هناك من مشكل. المهم اجتياز اختبار الحصول على رخصة سياقة بالولايات المتحدة، رخصة سياقة شاحنة، ممكن أننا سوف نتحصل عليها بدون مشكل. المهم هو أننا نجد الخبرة عند هذا الشخص، وسوف تسهل عليه الحصول على رخصة سياقة شاحنة بالولايات المتحدة. وممكن لصاحب العمل أنه سوف يقبله، وممكن أنه سوف يستأنف العمل
براتب محترم، ليس هناك من مشكل. المهم الخبرة هي التي هي المطلوبة، وإن شاء الله الأمور تمر مرور الكرام. ننتقل إلى مهنة كذلك مهمة مطلوبة بالولايات المتحدة، وهي سياقة الطاكسي. هذا العمل نعتبره محترم، وممكن أن يعود بمردود مادي جيد للذي يشتغل فيه، أي في سياقة الطاكسي. وهناك ولايات معروفة يشتغل فيها مهاجرون عرب في سياقة الطاكسي، من ضمنها ولاية نيويورك، ولاية إلينوي، ولاية واشنطن، ولاية نيوجيرسي، ولاية بنسلفانيا، ولاية تكساس، واللائحة الطويلة إلى غير ذلك. إذا هنا بالنسبة للعمل في الطاكسي ممكن، ولكن لازم على المهاجر أن يتحصل على رخصة سياقة الطاكسي، وهذا ليس بالمشكل. ممكن الحصول على رخصة سياقة الطاكسي على حسب الولاية والقانون الذي يشتغل عليه في كل ولاية باسمها. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. ننتقل إلى عمل أو مهنة كذلك هي مطلوبة بالولايات المتحدة، وهي المتقن للعمل التجاري في الأسواق التجارية، سواء كان سوق للبضائع الاستهلاكية المتنوعة أو بضائع أخرى، سواء كان متجرا صغيرا أو متجر به اسم كبير. كذلك هذه المهنة هي مطلوبة بشكل كبير، وممكن للعامل فيها أن يتطلب منه فقط خبرة بدون شهادة، وممكن أنه يتقاضى مبلغا محترما ومردود مادي يفي بالغرض. أتمنى أن تكون كذلك هذه النقطة واضحة. أنتقل إلى مهنة كذلك هي محترمة ومهمة، وهي مهنة البناء بكل أنواعه. نفرض مثلا وجدنا مهاجر لديه فقط خبرة في مجال البناء وليس لديه شهادة. بالطبع ممكن أنه يقبل في الاشتغال في هذه المهنة براتب يفي بالغرض، راتب وأجر محترم مادي يعود عليه بالخير. أنتقل إلى مهنة الذي هو يتقن عمل النظافة. ممكن كذلك للشخص المعني بهذه المهنة أن يشتغل فيها بدون شهادة، فقط تستدعي منه الخبرة. ممكن كذلك أنه يتقاضى مبلغا جيدا ولا تتطلب شهادة. ننتقل إلى مهنة أخرى، والتي تتعلق بإصلاح آلات الصناعية. فقط ممكن أننا سوف نجد الشخص أو هذا المهاجر المعني بهذه المهنة ليس لديه شهادة، فقط لديه خبرة في هذه المهنة. ممكن كذلك أن يتقاضى مبلغا أو مردود مادي جيد محترم. وننتقل إلى مهنة أخرى، وهي العمل في ميكانيكي سواء السيارات أو الدراجات. في حالة مثلا وجدنا هذا المهاجر لديه خبرة وليس لديه شهادة، كذلك ممكن أن يشتغل في هذه المهنة المحترمة، وبالطبع سوف يتقاضى مبلغا محترما أو مردود مادي جيد في هذه المهنة المطلوبة. ونذكر لكم مجموعة من المهن التي نعتبرها مطلوبة بشكل كبير. ممكن أننا سوف نجد منكم العديد من المهاجرين سواء القدماء والجدد لديهم شهادة وخبرة في مجال هذه المهن، وكذلك سوف نجد منكم من لديهم فقط خبرة بدون شهادة. سوف أذكر لكم أسماءها. هناك مهنة سباك أو ما يسمى بالرصاص أو بلومبي، وهناك مهنة كهربائي، مهنة سباغ، مهنة نجار، مهنة لحام بجميع أنواعه، مهنة جباص، ومهنة حلاق. واللائحة هي طويلة فيما تتعلق بالمهن اليدوية. كذلك سوف نوضح لكم بأنه هذه المهن هي مطلوبة بشكل كبير، والذين يتقنوها بدون شهادة، سواء لديهم شهادة وخبرة ومثلا ليس لديهم شهادة فقط لديهم خبرة، ممكن كذلك أن يتقاضوا مبلغا
مردود مادي محترم يفي بالغرض. وهذه المهن هي مطلوبة بشكل كبير، وسوف نجد العديد من المهاجرين وهم يعني يتقنون هذه المهن وهي مطلوبة بالطبع. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. أنتقل إلى مهنة كذلك مهمة وهي محترمة مطلوبة بالولايات المتحدة بدون شهادة، خبرة فقط، وهي مهنة التكييف والتبريد. في حالة مثلا وجدنا مهاجر يتقن هذه المهنة، بالطبع سوف يتقاضى مبلغا محترما ومردود مادي يفي بالغرض. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. مهنة التكييف والتبريد هي مطلوبة بشكل كبير بالولايات المتحدة الأمريكية. ننتقل إلى الذي هو يتقن العمل في الأجهزة الصناعية الإلكترونية من حاسوب إلى غيره كذلك. هذه المهنة هي مطلوبة، وممكن للذي يتقن هذه المهنة بدون شهادة فقط لديه خبرة ممكن أن يشتغل فيها بالطبع كذلك بمردود مادي محترم، واجب وأجر يفي بالغرض. ننتقل إلى مهنة كذلك هي مطلوبة بالولايات المتحدة بدون شهادة، خبرة فقط، وهي نادل في المقاهي. وممكن للذي يتقن هذه المهنة على العموم خدمات التي تتعلق بالمقاهي على العموم، ممكن أنه يتقاضى مبلغا محترما يفي بالغرض. ننتقل إلى مهنة كذلك محترمة ممكن أننا سوف نجد الخبرة فيها فقط بدون شهادة، وهي مهنة الطبخ وتجهيز الطعام. ممكن كذلك لمن يتقن هذه المهنة أن يتقاضى مبلغا محترما، سواء اشتغل في مطعم صغير أو اشتغل مثلا في فندق، ليس بالمشكل. المهم هو أننا نجده لديه خبرة، وهذه الخبرة تخول له الاشتغال في مجال يعني الطبخ وتجهيز الطعام. وكذلك وضحنا لكم بأنه ممكن أنه يتقاضى مبلغا يعني محترما يفي بالغرض. ننتقل إلى مهنة كذلك مهمة ومحترمة بالنسبة للذي لديه خبرة في تسيير فندق أو الفندقة. كذلك في حالة أننا وجدنا هذا المهاجر يتقن هذه المهنة ممكن أن يتقاضى فيها مبلغا محترما ومردود مادي جيد. رغم أنه لديه الخبرة فقط وليس لديه الشهادة، فممكن أنه إن شاء الله يشتغل في هذه المهنة وهي مطلوبة، ليس بالمشكل. ننتقل إلى مهنة أخرى كذلك مهمة بالنسبة للذين لديهم خبرة بدون شهادة، وهو لديه خبرة في مهنة الآليات التي تحمل البضائع والأثقال. كذلك هذه المهنة هي مطلوبة، وبالطبع ممكن أن يتقاضى يعني الذي يشتغل في هذه المهنة لرفع يعني البضائع إلى غير ذلك مبلغا يعني محترما ومردود مادي كبير، وهي مطلوبة بشكل كبير بالولايات المتحدة. ننتقل إلى مهنة كذلك هي مطلوبة في مجال التمريض. ممكن أننا سوف نجد ممرض لديه خبرة فقط بدون أنه متحصل على شهادة. كذلك هذه المهنة هي مطلوبة بشكل كبير سواء للنساء والرجال، وسوف نجد بأن هذا الممرض ممكن أنه يتقاضى في مجال التمريض مردود مادي محترم. وممكن للممرض أو الممرضة أي هؤلاء المهاجرين أن يشتغلوا سواء في مستشفى أو في عيادة طبية. ننتقل إلى مجال كذلك مهم ومهنة مطلوبة بالولايات المتحدة، وهي مهنة الصيدلة. بالنسبة لهذه المهنة في حالة أننا وجدنا شخصا أو مهاجر لديه خبرة بدون شهادة في ميدان يعني الصيدلة أو مجال الصيدلة، ممكن كذلك أنه يتقاضى مبلغا محترما ومردود مادي جيد. رغم أنه ليس لديه الشهادة ممكن أنه يشتغل في الميدان، ليس هناك من مشكل. ننتقل إلى مهنة كذلك مهمة مطلوبة بالولايات المتحدة، وهي مهنة بستاني الذي يشتغل في الحدائق العامة. نفرض مثلا مهاجر لديه خبرة في هذا المجال أي مجال بستاني في الحدائق العامة، ممكن كذلك أنه يشتغل
بخبرته ولو أنه ليس لديه الشهادة ممكن أن يتقاضى مبلغا أو مردود مادي محترم. ننتقل إلى مهنة كذلك محترمة وهو حارس أمن خاص. كذلك هذه المهنة هي مطلوبة بالولايات المتحدة وهو عمل محترم، رغم أننا سوف نجد هذا المهاجر ليس لديه يعني شهادة، فقط لديه خبرة في هذا المجال، ممكن أن يشتغل في هذه الوظيفة أو هذه المهنة، وممكن أنه يتقاضى مبلغا أو مردود مادي محترم. إذا وضحت لكم المهن المطلوبة بشكل كبير بالولايات المتحدة، ممكن فقط خبرة بدون شهادة، وممكن أنه كل من يتقن هذه المهن سوف يتقاضى أجرا أو مردود مادي جيد. إذا انتبهوا لهذه النقاط التي سوف أختم بها البرنامج عن هذه المهن التي ذكرناها لكم وهي مطلوبة بدون شهادة، فقط بالخبرة. يشترط أن نجد متقن هذه، يشترط أولا أن تتوفر فيه الخبرة يعني بشكل جيد، ولازم أن تضعوا في الحسبان كل من سوف يريد فرض نفسه في هذه المهنة ممكن أنه سوف يمر يعني من اجتياز اختبار من صاحب العمل، لكي يعرف صاحب العمل هل هذا المهاجر أو هذا العامل يحسن التصرف ويتقن هذا العمل المنوط له كخبرة في ميدان هذه المهنة. بالطبع هنا صاحب العمل عندما سوف يتحرى كل صغيرة وكبيرة ويعرف بأن هذا العامل لديه خبرة في المهنة ويستحق العمل عنده، وهذا كله ما بعد تجربته واجتياز الاختبار من صاحب العمل، ممكن بالطبع سوف يخول للعامل أنه إن شاء الله يستأنف عمله بأريحية، وبالطبع سوف تسهل عليه الظروف المهنية ولو أنه ليس لديه شهادة، ولكن بحكم خبرته وتجربته بالطبع قد أقنع صاحب العمل لكي يبدأ في استئناف عمله، وممكن إن شاء الله أن يباشر عمله بدون مشكل لدى صاحب العمل، وبالطبع سوف يكافئه. وكل مهنة بالولايات المتحدة سوف نجد أجرا يتقاضاه كل مهاجر على المهنة التي يتقنها. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم واضحة، وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة، وأسألكم الدعاء، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.